أهلا وسهلا ومرحبا إخوان الكرام، حياكم الله. علاش واقع هذا الصراع ما بين المغرب والجزائر وهذا الصراع ديال الحدود رغم بزاف ديال الحوايج اللي كتجمعهم؟ التاريخ، العرق، صلة الرحم. شكون اللي مستافد من هذا الصراع؟ وفوقاش غادي ينتهي هذا الصراع اللي خلق مشاكل الناس على جميع الأصعدة؟ وإلى متى؟ الصراع خلقه الاستعمار الفرنسي والإسباني باش يبقوا يتحكموا في هذه المنطقة المغاربية جميع الوسائل ديالهم، ولعل وعسى غادي يجي واحد النهار اللي غادي يتفقوا فيه المغاربيين كلهم، كل واحد من الموقع ديالو والمنصب ديالو، باش نهضروا في هاد المشكل المغاربي المر. وتحياتي.